المحفظة. كلنا معرضين للموقف ده واحنا مسافرين، بس المهم هتعمل ايه، والاهم رد فعل الناس ايه. معاه فلوس خالص. معكش تخش. لو مش معاه فلوس هتديها له. صاحب الشغل مبلغهم ان اي حد يجي مش معاه فلوس وعايز يفطر ممكن يفطر ببلاش، ويفطر اي حاجة ولا حاجة معينة هو اللي عايزه. انا قلت بقى عشان ببلاش فنفطر اي كلام. الراجل متوسط حبتين. عامل ايه؟ عايز اشرب شاي. اشرب شاي. بس مش معاه فلوس. اشرب شاي من